سالو تو الموند، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في مارشين المغربيه في اوكرانيا. اليوم غنشارك معكم جوج طرق ديال بانكيك بالشوفان كيجيو صحيين بزاف. كنتمنى انكم تتبعوا الطريقه وتجربوهم، ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم. ندوزو مباشره طريقه التحضير. نحتاجو 4 البيضات ديال السمانين، ما عندكمش ديروا بيضه عاديه وحده. عندي معلقه ديال العسل الحر، عندي كاس ديال الحليب بارد. انا ما غاديش ندير كاع السكر. عندي هنايا كاس ديال الشوفان ها هو، وعندي هنايا معلقه ديال الكاكاو المر، من الاحسن يكون مر. وعندي شويه هنا ديال المكسرات، انا لقيت عندي غير الكركاع فدرتو صافي. غادي نكسر البيض كيف ما كتشوفوا، يعني عند سبحان الله عنده واحد اللوغو مختلف على البيض العادي، زوين بزاف. غادي نضيف معلقه ديال العسل يذوبتها في الميكرووند. ضروري يكون عسل حر حيت ما غاديش نضيفو هنا السكر. كيف قلت لكم بانكيك اللي هو صحي بدون سكر بدون خماره حتى حاجه. صافي ضفت الحليب، غادي نضيف باقي المكونات نخلطهم مزيان، نخليهم يرتاحوا واحد 5 دقائق وندوز ديريكتومون نطيبهم في واحد المقلاة اللي تكون ما كتلصقش. ما كتشوفوا ديالها التكستشر ديالها غير بمساعده ديال المعلقه هكا. ديروا الحجم اللي بغيتو، انا درتهم هكا صغيورين. المهم هاد الكميه ديال شخص واحد، ضاعفوا الكميه الا بغيتو، الا كان عدد الافراد اكثر. كنتسناو عليها واحد الدقيقه وكنقلبوها الجهه الاخرى. كتقلب لينا بسهوله كيف ما كتشوفوا. فوالا غنكمل الكميه كامله ونرجع معاكم ديالهم كيف ما كتشوفوا. كيجيو لذاذ بزاف والله البنات، غير جربوهم وردوا عليا. هنا دهنتهم غير بشويه زبده الفستق او لو بور دو كاكاويت مسوس، زعما ما فيه لا سكر لا والو. كيجيو بحال هكا هشاش ولذاذ. وزوقتهم شويه بالكركاع من الفوق. تقدروا ترافقهم ايضا بالبنان ولا الفريز ولا اي فواكه عندكم. كيجيو لذاذ بزاف وصحيين وصحه وراحه. بالنسبه للوصفه الثانيه غادي نحتاج حبه موز او بنانه. غادي نمعكها مزيان غير بالفورشيت حتى كتولي على هذا الشكل هذا. غادي نضيف ليها بيضه واحده ونعاود نخلط مزيان. ديما الكميه كتبقى على حسب عدد الافراد. غادي نضيف ايضا هنايا شي تقريبا 5 معالق من الشوفان. وغادي نضيف معلقه ديال الكوك او جوز الهند. راني غادي نضيف من بعد غنزيد الشوفان حيت تما درت غير 2 معالق. وغادي ندير معلقه ديال العسل الحر. صافي هادو هما المكونات وغادي ندوز نطيبهم بنفس الطريقه. غير هو نحاولوا عليهم حيت البنان كيخليها رطبه بزاف، يعني شيشه. قلبوهم غير بشويه صافي. وهكا كيكون الشكل ديالهم. زينتهم غير بالموز كيجيو على هذا الشكل هذا. بصحه والراحه. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا باللايك ديالكم والاشتراك.